باش نحكي لكم على الخدمة العسكريه. عام 2011، وقت اللي الشعب التونسي معناتها هكا ثورة ويحب بلاده كذا، 16000 متطوع عديوا عامهم. عام 2016 قداش الرقم ولا زين؟ 2000. لا، 10,000. 6000، 500. من 16000 طحنا ل 300. عطينا رفيق بلادي بلادي. اي لا، بالحق، خاطر 2011 وقت اللي نذكر كيفاش في الكيس نحبوا بعضنا، جات période. الناس الكل تحب بعضها. التونسي يحب على الفيس نوف. حتى 2011 الجيش. tendance وقتها الجيش. donc la mode ولات. وينو فلان يعدي في عام. وشكون اللي بدل photo de profil نتاعو نتاع واحد من الجيش. ولا يصور مع واحد. البنات يمشيوا يعطيوا. الماكلة والواحد. في بالكم بها فما تصفيره، bon هما dossier تقدم، ما يصيرش نحكي. نجمروا في البيت. نجمروا شوية بيت. نجمروا شوية بيت. لا، dossier تقدم خاطر تعمل حزازيات. جات période حزازيات بين الامن والجيش، surtout 2011، انه الجيش كنت طلعت والامن تظلم، خلينا نقولوا معناتها الامن كانت عليه صوره خايبه. الحمد لله تو رجعت l'image واضحة به. المواطنين يمشيوا يبوسوا في الجيش في l'avenue. منهم مواطن نهار 14 جانفي عاطي نواره الجيش هكا، ودارت التصويره في الجزيرة وفي partout. اللي ما تعرفوش انتم في الكواليس انه فما معناتها ناس تحقق، شافوا التصويره هذيك وقالوا شكون بيع النوار نهارتها محلول، معناتها باش توصل واحد مواطن يمشي يشري نوار. effectivement فما حتى بياع نوار محلول. جاو يثبتوا يلقاوها التصويره هذيك واحد من الجيش لابس civil وعطى باش يخرجوا l'image هذيك، باش يحسنوا تصوير الجيش. معناتها جيش في بعضه معناتها عمل نوع من ال fiction، ما نقولوش فيلم، fiction. fiction. باش عطى. تلقاه صاحب ولا حاجه، عيد ميلاد. لا لا، معناتها وقتها في اطار تحسين صوره الجيش، يعني توا الامور وضحت. بالله نحكي نكته. من 16000 متطوع سنة 2011 حسب اهل الشارع المغاربي، اليوم هبطته الارقام جريدة اليوم، ل 300 فقط عام 2017. ولكن ما فيش عام 2017، ينجموا على الاقل ثلاثة d'ici اخر العام. 3 جماعات اخرين. فما نكتة في جريدة الشروق. مش بكري توا نكته. لا، في جريدة الشروق هي توا وقتها جي. ديما كل يوم نقرا نكتة جريدة الشروق، محلاها. معناتها الابن لابيه: لقد رايت الساحر يحول المنديل الى حمامه بيضاء. رد الاب مغتاظا، مغتاظا في نكته، شوف انت ربي سبحانه: هذا ليس غريب، فامك مثلا حولت 1000 دينار الى معطف. ماتوا بالضحك في الشروق، الكل يضحكوا، الكل الصحفيين. رغم علامة اللي اشتقت لك بعد نانسي عجرم في reprise هذا الحبيبي.